عسلامة عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد ودبارة جديدة ووصفة جديدة معايا في لمسات سوار. قبل ما نبداو الفيديو نصليو على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ونقول لكم فضلا وليس أمرا تشتركوا في القناة، واللي مازال مشتركش يشترك ويفعل الجرس باش هكاك يوصلوا كل الجديد وتبرتجيو الفيديو بين أحبابكم وأصحابكم. اليوم الوصفة متاعي اللي هي باش نصبروا bon تو وقيت البرقدين، وجاينا داخل علينا صيف وعيد، ونحبوا هكا على حاجة هكية تكون مشتهية، معناتها فهمتوا. في الحاجة المشتهية اللي هي jus d'orange. باهي، انا اليوم باش نعطيكم طريقتي كيفاش نصبر ال jus d'orange وما يتنحاش. هو معناتها معروف انه البرقدين معناتها ال jus راهو يتعمل frais، mais انا باش نوريكم طريقه متاع تصبير وكي معناتها تقعد 6 7 8 شهور تقعد في ال congélateur، وقت اللي تستحقوه تجبدوه وتشربوا معناتها بالصحة وبالشفاء، فهمتوا. donc عندي هنية مقدار متاع 3 كيلو برقدين، خطفت روحي خذيت هكايا، قلت قبل ما يوفى ال saison متاعو خليني ناخذ. خذيت 3 كيلو برقدين، والله ماهوش غالي معناتها، فهمتوا. وماذا بينا الوصفة متاع البرقدين هذيا، راهو يجيب البرقدين متاع العصير، راهو لا يجي لا بتومسون ولا بالبرقدين الحلو، فهمتوا. يجي بالبرقدين الجيد هذيك متاع العصرة. به، خذيت انا 3 كيلو برقدين متاع عصير، وزدت عليهم 5 كعبات قارص، وحطيتهم هكايا في شوية خل وحطيته في ماء سخون. به، l'astuce الماء سخون انه يخلي البرقدين يعطي الماء متاعو، فهمتوا، معناتها يعطينا الطوع بعد في العصرة ما يبداش شايح، سواء هو ولا القارص. كيما من بعد خليتهم وخذيت 5 كعبات برقدين، نحيت لهم اكا الجناب هذوكم وقصيتهم des tranches، وكيما وريتكم نشوفوا كان فما قلوب ولا، وزدت عليهم كعبة قارص. زدت عليهم كعبة قارص، راهو هذوك الكل بقشورهم، juste نحيو كان القلوب كاهو، خاطر القلوب هما السبب نتاع المرارة معناتها، فهمتوا. وحطيتهم مع الغاز وحطيت عليهم 300 جرام سكر، سكر حبيبات. باهي، وخليتهم هكاكا، دوبا ما بديت تغلي هكينا، لا محالة هونية السكر ما ذابليش comme il le faut، تشد لي هكا شوية على جناب. زدت عليهم مقدار متاع فنجان، déjà انا خاطر مش قدامي الفنجان، مع الكاس هذاك حطيت الربع متاعو ماء، وهذايا راهو ال base نتاعو، هذا هو ال sirop، هذا هو ال base انه باش يقعد لك ال jus نتاعك concentré ويقعد اطول فتره، فهمتوني شو نقصد. donc هذايا ال sirop هو ال base نتاع ال jus. déjà تو تمشيو معناتها كي تمشيو les restaurants ولا تمشيو les salons de thé ولا حاجه، كي تقول لهم عطيونا jus d'orange في وقت مش في وقته، هذه هي الطريقة متاعهم، وهذه هي طريقة المحلات، وهذه هي الطريقة متاع العباد اللي عندهم مشاريع معناتها منزلية متاع صيف، نفاسات، عروسات، أفراح، et cetera et cetera. هذا هو ال base، راني خذيتها من عند معلم معناتها، فهمتوا. حاسيلو خليته معناتها يبرد شوية ال sirop هذاك، ومشيت قصيت البقية معناتها بتاع 3 كيلو هما والقارص، وقصيتهم des tranches هكايا على زوز. وباش معناتها عندكم الروبو هذيا معناتها العصارة هذيا ولا العصارة باليد، généralement معناتها ديار التونسية الكل عندهم معناتها العصارة هذي معناتها بتاع البرقدين، فهمتوا. donc كملت خذيت عليهم البرقدين. وقعدت نعصر فيه. وهنايا بعد ما كملت العصير نتاع بقيت 3 كيلو، خاطر انا 3 كيلو نحيت منهم معناتها، فهمتوا. زدت عليه ال sirop هذاك بعد ما رحيت ال sirop وهو هكاكا معناتها ملذذ هكا شوية، وزدته على البرقدين وقعدت نصفي فيه. تقعدوا تصفيوا فيه راهو، وما زدتلوش السكر، خاطر 300 جرام سكر هذوكم هما ال base متاع ال sirop، هذاك هو ال base متاع العصير، فهمتوا. donc قعدت انا هكاكا معناتها نصفي فيه والكل، وهذه هي كانت النتيجة. وراهو الحلاوة هي راهو تحبوا تزيدوها شوية ماء خاطرو concentré، sinon تزيدوا الحلاوة كيف ما انتم تحبوه، وصحة وبالشفاء.